السلام عليكم. كثير من المتابعين طلبوا مني انه اعلمكم طريقة التحرك بالعداد، يعني ايش بعرف اسمه. المهم let's go، جاهزين يا شباب؟ ويلا نبدأ. خلينا نحط سلاح بايدنا مشان ما نتأذى ونحن عم نشتري سلاح. Let's go. اول شي يا صاحب العسل سبح الله. هلا بتبدأ يا صاحبي، بتقعد اقعد، لا تنسى بتدخل على الاعدادات، بتلاقي شي اسمه مختلط، بتكبس عليه، بعدين بترقد وبتم. لازم تنتبه انه هاي موجودة، لازم تطلع هاي، بتم كابسة حتى وقت بتدخل على الاعدادات بالايد التانية ما بتشيلها، وبتحط كلاسيكي وانت حاطط ايدك، لا تنسى. وهلا بدأت الخطة. شايف يا صديقي العسل؟ نعم نعم، إنها هكذا، هيك بتحس حالك أسطورة عن جد. مثل ما عم بقول لك هذا هو. طلع هلا بنعيدها، لحظة شوي، نسرع الفيديو شوي، نسرع الفيديو شوي. تمام let's go. نفرجيكم إياها أكتر من 10 مرات بتسريع الفيديو. نحط نخليها هيك مكبوسة وبنرجع على كلاسيكي، وهلا بتم هيك. شايفين يا شباب؟ مثل ما شايفين، اقسم بالله شيء اسطورة. نظامي بترد بتكبس مختلط وبتخلي هاي تشتغل، لازم تخليها تشتغل، بعدين بتحط كلاسيكي وهون بتم هيك. يعني كل ما بدك تقوس طلقة نفس الشيء، نفس هالعداد راح تعيده. يعني الطلقة كل والطلقة كل. فهمت شلون يا شريك العسل؟ Let's go. عملت لك طلبك، اعمل لي طلبي الاشتراك، وبعدين يا صاحب العسل شكرا، وبعدين ال like. يلا السلام يا كفو، الله يجزيك الخير. لا تنسوا والله العظيم، يعني ما أنا محتاج لدعمكم.